هنا البدلات بذل واجتهاد، هنا الإبداع ترسمه الأيادي، هنا ابتدأت حكايات النجاح نسطرها بجد واجتهاد. صباح الحب والقمر يشادي، صباح نفحه فل وكادي، صباح الجد والعزمات فينا، صباح الفأل والدنيا تنادي، صباح الفأل والدنيا تنادي. إخواني أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مساء الخير عليكم. معكم خوكم خالد صدقي من مدينة مسنة. تحية زوالية طيبة عطرة لكم كاملين سيداتي سادتي، كل واحد باسمه، أي مجموعة كان ديال التقنية أو اللي وصلوا هاد البودكاست الخاص ديالو. تحياتي لكم كاملين. أنا بحكم الأهمية ديال واحد التطبيق مهم بزاف بزاف بزاف، وكنت غادي ندير عليه بودكاست صراحة، لأنه تطبيق روعة وفي منتهى الأهمية، وضروري خصو يكون في أي هاتف نقال، ضروري خصو يكون ضروري ومؤكد. وبالتالي ارتأيت أنني ضروري ندير عليه بودكاست. هاد التطبيق هو إيبرناتور برو. هاد التطبيق نعطي عليه بعدا واحد بعض الشروحات. هاد التطبيق شنو المهمة ديالو؟ كي كتعرفوا دائما كندخلوا بزاف تاع التطبيقات، كنكونوا كنحلوا التطبيقات، كنحلوهم وكنخرجوا منهم. ومنين كنخرجوا منهم كتخرج بغوتور، واخا كيقولك مثلا فوليفو كيتي لابليكاسيون، ولا كاين اللي كيقولك كليكي نوتر فوا سو غوتور بو كيتي ولا شي حاجه بحال هكا، وكتقول صافي راني خرجت منه مره، صافي راه التطبيق تسد. لا سيدي، لا راه ما تسد ما والو. راه الا مشيتي وقفتي عليه في لي زانفو ديالو ودرتي لي فورسي لاغي، عدير فورسي لاغي، هذيك الساعات غيكون تسد 100%، مي راه مازال مفتوح. اوكي، الوغ هاد التطبيق هذا شنو كيدير؟ كيسد لينا هادوك التطبيقات اللي كندخلوا لهم وكنخرجوا، كيدير لهم فورسي لاغي. سي تو طافي لوجيك. ولا لاحظتوا غتلقاو ان كان عندكم مشكل ديال البورطابل ثقيل هي خفاف، وغادي تلاحظوا بان البورطابل كان كيسخن غيولي بارد، وغتلاحظوا بان لا رام و السي بي اي كيكونوا عامرين بزاف، خاصه لا رام كتكون عامره، كتوقع لها واحد كتليبيرا، كتحرر. غتلقاو بزاف تاع الايجابيات في هذا التطبيق، وانا كنصحكم كاملين ضروري كل واحد عنده هاتف من نوع اندرويد ينستالي هذا التطبيق، لانه تطبيق كيقولنا ضروري ومؤكد خصو يكون عند اي واحد. على بركة الله نشوفوا هذا بعض لي بارامتر ديال هذا التطبيق هذا ونحاولوا نفهموه. يلا. Accueil, image. 27, action 3. Accueil, les Rio. Plateforme égalisée. Express. Hibernator. Hibernator, انا ندخل. Hibernator. اوكي. Revenir en haut de la Hibernator Pro. هانتوما سمعتوا راه قال لي Hibernator Pro. Assistance. Plus d'options. Image. نشوفوا لي بارامتر ديالو شي شويه. Plus de noter cette appli. Créer un raccourci. Paramètres. Hibernator. Paramètres. غندخلوا Liste complète للبارامتر 8. نشوفوا شي حويجات فيه. هانتوما. Revenir en haut de la paramètres. La langue français. La langue française. Thème brillant 1. تايم ماشي مشكل هذا. Ajouter de nouvelles applications à la liste personnalisée. Ajouter les nouvelles applications installées à la liste des applications sélectionnées pour l'hibernation. Coché. هذه ضروري خصها تكون كوشي باش اي تطبيق انستاليتي جديد كيزيدو في لا ليست ديال لي زابليكاسيون ا ايبرني، ستادير بور ليبرناسيون، ستادير انك منين غتدخل ليه وتخرج غادي ايبرني، الوغ غادي يسدو. Sauvegarde des préférences.
Restaurer les préférences. Hibernation automatique, désactivé. الوغ هذه مهمة. هيبرناسيون اوتوماتيك احنا نمشيو لها. Hibernation automatisée. Automatiser l'hibernation après l'extinction de l'écran. L'application diminue la luminosité de l'écran, puis effectuera l'hibernation et finira par éteindre l'écran. Coché. هذه ضروري خصها تكون كوشي، ولكن راه تلاحظوها من عاد تكوشيوها غادي يطلب منكم انكم تدخلوا للاكسيسيبيليتي وتمشيو تكوشيه بحال كتكوشيو حنا مكفوفين كنكوشيو مثلا هذاك تولك باك ولا المهم ولا شاين بليس ولا شي تطبيقات اللي ماشي مكفوفين اي واحد في اكسيسيبيليتي كتكوشي واحد التطبيق كيطلب منك انك تكوشيه تما. اذا غتكوشيه، ولكن اللي نقول لكم ما تكوشيو حتى ديروا واحد المساله اساسيه. خاصكم ديروا واحد لا ليست ديال لي زابليكاسيون. انا نوريكم واحد لا ليست ديال لي زابليكاسيون اللي ما يقيسهمش ايبرناتور. بحال دابا حنا مكفوفين كنخدموا مثلا بحال دابا هنا كنخدم بتوك باك وبشاين بلس وكنخدم بالاوتو تي تي اس والفوا فوكاليزر، وكاين اللي كيخدم بسمارت فويس والالوكونس، هادو خاصكم تحرموهم بتاتا على ايبرناتور. الوغ اذا عتمشيو تدخلوا لا ليست. انا نوريها لكم. شحال هادي منين كنت في السمارت فون القديم ديالي كانت كتقرا ليا واحد البوطون، حتى مازال كنستعمل شاين بلس. ما كنقدرش على تولك باك نهائيا. واحد لا بوطون ديال بوطون اجوتي، ولكن شاين بلس كيقراها ويت بوطون. المهم دابا راه تكتشفوا بنات تكونوا خدامين ب تولك باك راه كيقراها مزيان، كيعطيك بوطون اجوتي. انا نوريكم لا ليست ديال لي زيكسيبسيون. انا نوريها لكم فين كاينه دابا. خلينا حنا في لي بارامتر. اذا شنو اتفقنا عليه؟ اللي اتفقنا عليه انكم ما تمشيو تكوشيو هاد لا كازا كوشيو تمشيو تاكدوها في اكسيسيبيليتي حتى تكونوا ديجا صايبتو لا ليست ديال لي زيكسيبسيون. لا ليست ديال لي زيكسيبسيون ديال لي زابليكاسيون ان با ايبرني، واحد التطبيقات اللي ما يقيسهمش باش ما يسكتش لك الناطق وتبقى عاوتاني غادي كتقلب على مبصر. هذه بالنسبه لنا المكوفين. اولا كاين اللي كيحتاج لشي تطبيقات اللي ما يمكنش يتنازل عليهم نهائيا. ما عليناش نكملوا. Retard entre les actions d'hibernation. Sans délai minimum entre deux actions consécutives d'hibernation. هاد الروطار هذا صافي خليه زيرو سكوند. معنا لا نديرو بالروطار ديريكت. تسد لينا لي زابليكاسيون وحده تبع وحده ماشي يسد لينا وحده ويتسنى واحد شويه الوقت الثمين. هاد لوبسيون صراحه ما كانش على لابليكاسيون قاعد دير هاد الشركه، ما كانش قاعد دير هاد الروطار كاع. ما عندنا ما نديرو به. اذا صافي كنلاحظوا بان سالينا لي زوبسيون ديال التطبيق، لان التطبيق ساهل ولي زوبسيون ديالو قلالين. اذا غادي نخرجوا من هنا. Retard entre les actions d'hibernation. Retour. Hibernator. Retour. Hibernator. Revenir en haut de la page. دابا نشوفوا لي زوبسيون اللي كاينين غير هنايا فيه. هو Hibernator Pro. Assistance. Plus d'options. 4,14 gigaoctets. 5,97 gigaoctets. 0. 4,14 gigaoctets. Application utilisateur activée. Coché. هادي ابليكاسيون يوتيليزاتور اكتيفي هي مكوشيه، و ابليكاسيون سيستم حنا ندوزو لها. Application système activée. Coché. هاد ابليكاسيون سيستم اكتيفي كوشي غنشرح لكم شنو فيها. هادي راه ما يمكنش تكوشيوها الا كنتو غادي تردوه برو، وبالتالي منين صيفط لكم هاد التطبيق ديال ايبرناتور برو خاص لابد يكون عندك ليكوباتشر. غتدخل ليكوباتشر غادي تكليكي عليه. هاد التطبيق غتكليكي عليه وغتمشي لونسي لابليكاسيون وغادي تمشي تكوشي هاد لا كازا كوشي ديال ابليكاسيون سيستم. غتلقاها ديزاكتيفي. غايقولك فوليفو اشوتي ايبرناتور برو. هادي غادي دير وي غيخرج لك ليكوباتشر. يعطيك واحد جوج ديال لي كازا كوشي ديال اونغيستري و ريبيتي. غتكوشيهم وغتكليكي على وي. ويستحسن انه يكون عندك ليكوباتشر 7.6.1 لان هاد لي فيرسيون ديال ليكوباتشر ديال الويت الفوق مزورين.
يحيدوا لك لي بوبليسيتي، يجيبوا لك لي باج بيرسوناليزي، ولكن باش يشريو لك التطبيقات لا. هذا راه فيه الشراء، فيه كلشي، خاص غير تكليكيو كي قلنا عاد تكليكيو على التطبيق وديروا لونسي لابليكاسيون وتمشيو تكونجيو هاد ابليكاسيون سيستم. غتعطيكم ديزاكتيفي، غتكونجيو من بعد غيبقى يقول لكم دائما، غيبقى يقول لكم ايبرناتور برو، من تدخلوا له غيقول لكم ايبرناتور برو، ما يبقاش يقول لكم غير ايبرناتور. ما عليناش. اذا اجي نشوفوا شنو كاين هنا. 3. Images. Toutes les applications. Cochez bouton. توت لي زابليكاسيون هذه اللي خاصكم تكوشا، كيعطيكم جوج ديال لي كازا كوشي، كيعطيكم وحده اللي يمكن كتكوشا، يا اما توت لي زابليكاسيون يا اما ابليكاسيون بيرسوناليزي. الوغ توت لي زابليكاسيون بمعنى جميع التطبيقات اللي كاينين في السمارت فون غادي يسدهم كاملين باستثناء هذوك اللي غادي ديرهم في لا ليست ديكسيبسيون. ولا درتي ابليكاسيون بيرسوناليزي انا نوريه لكم، ها هي Liste personnalisée. Décocher bouton. ليست بيرسوناليزي. لا كوشيتيها مكتبقاش الاخرى مكوشي ديال توت لي زابليكاسيون، كيولي غير لا ليست اللي العكس اللي انت كنت داير فيها اجوتي، اللي اجوتيتي فيها لي زابليكاسيون ديكسيبسيون. العكس كيوليو هذوك لي زابليكاسيون اللي عاد تحطهم تما في ديك لا ليست هما اللي كيدار لهم لي بيرناسيون، ولي زابليكاسيون الاخرين كيقيلهم. المهم اللي مزيانه هي هذه ديال توت لي زابليكاسيون تكوشيهم، والاخرين عاد ديرهم في لا ليست ديال لا ليست بيرسوناليزي. ندوزو نقلبوا على لا ليست بيرسوناليزي، لا ليست ديكسيبسيون اعتذر، ندوزو نقلبوا على لا ليست ديكسيبسيون. اذا قلنا غتكوشيو هذه Toutes les applications. Cochez bouton. هاد توت لي زابليكاسيون هي اللي غتكوشيوها باش غتمشيو لا ليست ديكسيبسيون، وغادي تحطوا فيها التطبيقات اللي ممنوع يقيسهم سي ايبرناتور. Liste UB M Smart Lab Profil ABC Clean Pro. UB liste toutes les 3 applications 4 plus d'options assist Hibernate revenant haut de 9 images. ان هاد شاين بليس كيقرا 7 بوطون 7 ايماج 8 بوطون 9 ايماج. هادشي كيقراه جوجل تالك باك بحال هكا، كيقراه هذيك السات كيقراها طوغل سيليكسيون ليست، وهذيك اجوتي كيقراها اد بوطون اد، وهذيك الناف ايماج كيقراها جوجل تالك باك رينينغ ليست، طوغل رينينغ ليست. بالنسبه للمطور للاسف داير هاد لي بوطون ما واضحين، ان شاء الله خصو ما كيبانوش حتى كنكليكيو على خاصه ديك طوغل سيليكسيون ليست، كنكليكيو عليها اللي كيقول لها شاين بليس 7 ايماج، وكنكليكيو على طوغل رينينغ ليست هي انا في ايماج، وعاد كتبان لينا هذيك اد بوطون او بوطون اجوتي اللي كيقراها جوجل تالك باك اد بوطون، وشاين بليس كيقراها 8 بوطون. الوغ عاد كتولي كتبان هذا واحد المشكل صغير دايرو المطور، ماشي مشكل. خاصنا عين كليكيو كيقولنا على طوغل سيليكسيون ليست اللي كيقراها شاين بليس 7، وطوغل رينينغ ليست اللي كيقراها شاين بليس 9 ايماج، ونعاودو نبلايو من اليسار لليمين غادي تبان لينا اد بوطون اولا اللي كيقرا شاين بليس 8 بوطون. وهذيك الساعات غادي يبان لنا لي زابليكاسيون اللي غنديروهم في لا ليست ديكسيبسيون اللي ما اللي بغيناها ما دارش ليها ليبرناسيون، ما يوقفهاش لينا الايبرناتور. الوغ Liste personnalisée. Décocher 9 images. 7 images. غير نسالي 8 Arabe Radio F 8 bouton. هاد 8 بوطون هي اجوتي. الوغ هاد 8 اجوتي غنكليكي عليها. Sélectionner une application. Annuler. OK. هو بلاتي Sélectionner une application. OK. Annuler. 1. Décocher. Agenda business. 1. Adotech. 1. Action director. 1. Et stream. 1. Décocher. هادو هانتوما شوفوا كلهم هاد لا ليست. دابا هنا ملي دخلت ليها كلشي عاطيني ليست جديده فيها لي زابليكاسيون اللي مازال ما كوشيتهمش. الوغ التطبيقات اللي كنت ديجا كوشيتهم ديجا درتهم في لا ليست ديكسيبسيون ما كيبقاوش يبانوا ليا هنايا.
اذا هنا كاينه واحد المساله مهمه جدا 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 خاصكم تعرفوها. منين تدخلوا لهاد اجوتي خاصكم ديروا في بالكم واحد المساله اساسيه وما تنساوهاش نهائيا، هي ان اي تطبيق اجوتيتيه في لا ليست ديكسيبسيون ما كيرجعش. غتقولي شنو كيفاش ما كيرجعش؟ ما كيعاودش يمكن لك تعاود تمحيه من لا ليست ديكسيبسيون. صافي كيتكوشا اون فوا بوغ توت. شنو هي اون فوا بوغ توت؟ بمعنى صافي كيبقى ديما مكوشي، وبالتالي غادي يكون عندك حل واحد. الا مشيتي تكوشيتي شي تطبيق اللي انت بغيتي دير ليه ليبرناسيون عن طريق الخطا، كوشيتي ودرتي اوكي، وما بغيتيش وبغيتي ندمتي على هذيك اوكي علاش درتيها، ولا عندك يمكن نقول كاع جوج حلول واختار منهم. الحل الاول يا اما غادي تمشي دير ليه غادي تمشي لهذاك التطبيق اللي ما كيسدوش لك ايبرناتور، منين تخرج منه غادي تمشي لي زانفو ديالو غادير ليه فورسي لاغي ياك. هذه من جهه. يا اما غادي تمشي الايبرناتور تمشي لي زانفو ديالو ودير ليه فورسي لاغي، وعاد تمشي ليوتيليزاسيون دي ستوكاج وغدير ليه فيديو لوكاج وغدير هذه فيديو لوكاج اللي بغيتي ديرها ولا بغيتيش ديرها ماشي مشكل. عاد دير ليه سوبريمي لي دوني، تدير ليه فورسي لاغي وغدير ليه سوبريمي لي دوني، ومنين دير افاسي هذيك الساعات عاد غيرجع جديد، يرجع وكانه ما عمره ما دار، عاد تعاود تريك ليه لي باغامتر من الاول. وبالتالي باش كنصحكم منين تدخلوا لهاد البوطون اجوتي ركز مزيان الوغ. هانتوما دابا غتشوفوا هاد التطبيقات اللي كاينين هنا كلهم ديكوشي، بمعنى هادوك اللي كوشيتهم من قبل ما بقاوش كيبانوا هنا. هانتوما Accélérateur internet, décoché. 1, décoché. A blank le Jean, décoché. 1, décoché. 4 charrettes, décoché. Application utilisateur. هانتوما Action directeur, décoché. 1, Adotect plus 1, 1, agenda business, déco 1, annulé, bouton. نوصل هاد انيلي بلا ما تكمل، عاود رجع وحده على من اليسار اليمين 1, décoché. وعاد عاود تسير من اليمين لليسار باش ما ينقزلكش. Sélectionner une application APK Editor Pro, décoché. 1, déco App Becquey Pechard Pro, déco 1, Apps Free, décoché. 1, décoché App Twad, décoché. 1, décoché. دابا شنو استنتجنا من هادشي كله؟ اللي استنتجنا من هادشي كله هو ان التطبيق الا كوشيتيه ما كيبقاش يبان هنا نهائيا، كيولي عندك الا مشيتي حتى كوشيتي بزاف التطبيقات ما بقيتش عاقل عليهم وندمتي علاش كوشيتيهم، وبغيتي ايبرناتور برو كنقولوا يتكلف بهم ويوقفهم. خاصك تشي لهاد المساله، خاصك تشي توقف على لي زانفو في لي زابليكاسيون، توقف على لي زانفو ديال ايبرناتور وعاد دير لي فورسي لاغي وعاد تشي ليوتيليزاسيون دو ستوكاج وعاد دير سوبريمي لي دوني وعاد دير افاس. تاكدها باش يعاود يرجع من الاول وعاد تعطيه لي زوتوريزاسيون تعاود تقاد ليه لي بارامتر ديالو. واخا حنا غنمشيو نديرو لهادشي انولي لان هاد التطبيقات بغيتهم ديما يتسدوا. App 1, Apps 1, App 1, APK, sélectionner une application. OK, bouton. ما نديرش اوكي، ندير انولي. Annuler, bouton. Hibernator. ما عليناش. Revenir en Hibernator Pro. ايبرناتور برو. دابا من هادشي كله دابا اللي قلنا شنو اللي بغينا دابا نعرفوه؟ فينا مرحله وصلنا دابا. المرحله اللي وصلنا ليها هو اننا غادي نمشيو نديرو ليه واحد التيست كيفاش كيخدم. اذا العمليه سهله، غادي نمشي نحل بزاف تاع التطبيقات عندي مسدودين. Retour, image. 27 degrés. Français. نحلو هذا. Français. La protection contact est allumée pour cette appli, elle ne peut lire que des informations neutres. 1, image. Retour, image. Retour, point, cancel. Virgule bouton. 27 degrés. Flaps now. Fluify anywhere. نحلو Flaps now. Flaps now. Flaps now. Liste retour, image. 27 degrés. Flaps now.
Fluifier annuaire. نحلو هذا. Fluifier numéro qui activer désactiver Wi-Fi. Fluifier numéro qui activer désactiver Wi-Fi. L'autoriser. Autoriser, bouton. Fluifier numéro autorisé, bouton. Autorisé. Si le spot. اسمح لي هاد لي زوتوريزاسيون هادو. Retour, image. En chat fluifie, recommandé cette dismiss. En chat fluifie, dismiss. Dismiss. Wi-Fi network found. Si le spot. Retour, fluifie annuaire, retour. IS, bouton. Trouver des applications. 27. Contrôle du volume pro. CPU GPU que les pro. CPU que les. Développer option. نحلو. Drive. Duo. Duplicate contact fixé. Easy copy. Email. لازمني نحل التطبيقات اللي Enregistreur. Enregistreur vidéo HD. كنقلب على التطبيقات اللي ما دايرهمش ولا ديكسبت. Envisionner. Espace de jeu. Facebook. Fast Browser Pro. حل هذا. Fast Browser Pro. Fast Browser دايرو Pro. في لا ليست. Favicon. Google. Ferme. Retour. Image. Trouver des applications. Contact. Contrôle du volume pro. Contact. Contrôle du volume pro. Contrôle du volume pro. Contrôle du volume pro. ما كنظنش دايرو في لا ليست ديكسبت. Retour. Image. Retour. Image. Retour. Image. Fermé. Une note de 5 étoiles. Fermé. Merci d'évaluer notre application. Contrôle du volume. Comment trouvez-vous notre app? Une note de 5 étoiles. Fermé. Une note de 5 étoiles. Fermé. ما بغاش يتسد. Accueil. Image. Lanceur. Action 3. Shine Plus. Action 3. واخا. Accueil. دابا صافي بارك علينا هاد التطبيقات يمكن اللي حلينا كافيين. ما نبقاوش نحلو في التطبيقات. بارك راه شتي شحال من تطبيق حلينا. دابا شنو بغينا نديرو؟ بغينا هاد التطبيقات يتسدوا. صافي شفتو ياك شحال من واحد التطبيق كاين اللي ما بغاش كاع يعطيني غوتور باش نخرج منه، ما بغاش يخرجني، كاين اللي قال لي بولي كيتي لابليكاسيون هادي وراهم مازالين كاملين محلولين، واخا قال لك كيتي وداكشي ياك. دابا حنا غنشوفوا التطبيق كيفاش غيشتغل. انا غنسد ليكرون وغنعاود نحلها. شي كتسد ليكرون كتعاود كتحلها خاص الا عندك شي مود باس ولا شي حاجه كدوزها باش تكون ليكرون محلوله مفتوحه 100%. ديك الساعات كيشتغل. اذا شنو قلنا؟ كتسد ليكرون وكتحلها، ولكن ما كيكون طالب منك لا بصمه لا مود باس لا والو. كتحل ليكرون 100% باش يشتغل بحال راه كتخدم في البورطابل. ديك الساعات غتشتغل. احنا غنجربوها. Accueil. Météo médecin. Météo. Action. Écran éteint. Midi 58. Midi 58 batterie. Dimanche. Hibernator. عاود دخل. شوف. Information. Forcer l'arrêt. Forcer l'arrêt. Forcer l'arrêt. Forcer l'arrêt. Information. Forcer l'arrêt. Forcer l'arrêt. Forcer l'arrêt. Forcer l'arrêt. Si vous forcez l'arrêt d'une appli, cela peut provoquer son dysfonctionnement. Annuler. Forcer l'arrêt. Lanceur système. إذن ها هو سدهم كاملين. دابا مالي نسد ليكرون ونعاود نحلها. Météo. دوك التطبيقات اللي كانوا عيتقلوا ليا Allez, السمارت فون. Midi dimanche 25 août. Allez, One Toolbox. Retour. Image. Notification manager. Retour. Lanceur système. Retour. Action plus. Action 3. 27 degrés. التطبيقات اللي كانوا غادي يوقفوا لي السيستم، غيعطلوا لي السيستم، غيعطلوا لي البورطابل ديالي وغيتقلوا لي البورطابل ديالي وغيسخنوا لي البورطابل ديالي وغادي يخويو لي لارام، غيعمروا لي لارام، العكس لارام غيعمروا لي لارام وغادي يبرزطوني وغادي يمشكلوني. ها هو فكني منهم. وها هو البورطابل في يدي بارد بخير وسريع وكل شيء وما فيه حتى شي مشكل. يلا دابا غنخليكم على خير، وكنتمنى ان التطبيق يكون عجبكم بزاف، وضروري ما تنساوش انستاليوه. هذا راه تطبيق مهم واساسي وضروري خصو يكون في السمارت فون ديال اي واحد فينا. وانا بحكم انني هداك الشيء اللي كنبغيه لنفسي كنبغيه للناس الاخرين، عليها تقاسمته معكم. تحياتي لكم كاملين، تهلاو لفراسكم بزاف. بسلامة. انا نمشي نوقف دابا l'enregistrement. Téléphone. Message. Toutes les applications.
Nul. Compositeur. كان عندي Easy. Email. Enregistreur de voix facile pro. كان Enregistreur de عندي voix في facile pro. الطابلو القديم كنت كنكليكي على البصمه ديالي وكنجبد اي تطبيق. دابا لا، هاد السمارت فون هذا مفيهش هاد الامكانيه هادي. يلا تحياتي لكم كاملين، تهلاو لي فراسكم بزاف، سلام.